السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ بجرب معاكم الهمبرجر اللي تعتبر مسلوقة مشوية كذي. احط ماي كذي واحط الهمبرجر شوية، بعدين اقلبها كذي واقلبها. الحين وين احنا فيها؟ احط فلفل عليها اسود كذي، والحين احط عليها شوية بصل. وشوية مشروم، اخليها شوية، احركها مع بعض، ابيها تتحمر عدل. بعدين راح اضيف عليها الباربيكيو. اضيف عليها الباربيكيو بعد ما تحمرت شوية معي. الخطوة الأخيرة راح أحط عليها جبنتين slice وأغطيها. الحين راح أحط عليها مايونيز. أحطها كذي. طبعا الشكل ولا غلطة، لذيذ لذاذة. خس وجهزت معانا، حطيت معاها بطاط وشوي مايونيز ال truffle، وحطيت كاتشب والصمونة جهزت لفيتها بورق زبدة. طبعا ورق زبدة هذا من SHEIN او من اي مواقع تلاقونه. الحين نخلي ملاك تلطها وتعطينا خبر في طعمها، ماني انا واثقة انها لذيذة لانها بالمشروم والباربيكيو. الحين خلينا نشوف راي ملاك. طبعا قرمتها، ما اعطيتنا خبر الشمش. مبين عليها اصلا شكلها شيء. حطت عليها هي هذا البطاط، حطت عليه هذا شو اسمه المال truffle لذيذ. علينا وعلى عيونكم بالعافية.